غراتان تاع البيضنجان محشي هذا يجي بنة عالمية، لازم تجربوه في رمضان. تقدروا ترافقوه ب les frites ولا الروز كما تقدروا تاكلوه directement هكا. تبعوا معايا. نحتاجوا كمية من البيضنجان، نخيروا الكعبات اللي يكونوا طوال، نقصوهم بشكل طولي، الشرائح يكونوا fins باه ما يلموناش الزيت بزاف. نملحوهم، نقليوهم ونخليوهم يسقطروا لنا شوية من الزيت. نجيبوا ال viande hachée تاعنا ولا poulet haché، نملحوه، نتبلوه ب les épices، نزيدوا له شوية تاع الثوم، بصل، شوية تاع المعدنوس، صفار بيضة. نجمعوا الخليط والحشو تاعنا راهو واجد، نحطوه في الفريجيدار حتى نستعملوه. ال sauce tomate نقليو شوية تاع بصل والثوم، الملح و les épices والزيت. من بعد ما تتقلى لنا نزيدوا لها كمية من الطماط تكون مرحيه، نخليوها تغلي. في الاخير نزيدوا لها مغرفه تاع طماطم مصبره، شوية تاع الماء ونخليوها طيب، وخليوها شوية خفيفة ما تخليوهاش خاطره بزاف. نجيبوا البيضنجان تاعنا اللي كان سقطر لنا شوية من الزيت، نعمروه بال viande hachée من الداخل، نديروه des boules sous forme ovale باه يحكم لكم la forme وما يخرج لكمش من الكعبة. وفي ال plat اللي يدخل لنا لل four نحطو الطبقة الاولى sauce tomate، من بعد نجيو نستفو بيضنجان تاعنا. وانا كان بقالي شوية viande hachée درتو sous forme ovale كيما هكا، عمرت به الفراغات اللي بقاو. وفي الاخير نزيدو طبقه خلاف من ال sauce tomate تاعنا وندخلوه لل four حتى يطيب لنا. وهذه هي la recette، j'espère تعجبكم. صحة فطوركم وما تنسوش j'aime و abonner.